السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في التتمة ديال سلسلة الاي جي بي دي ان. ودابا غادي نبداو مع المانيبيلاسيون في لاباز دو دوني، وغادي نبداو بسيليكت. اشنو هما الحويجات اللي كنديرو مع سيليكت باش مثلا الا بغينا نخرجو شي دوني اكزاكت، بغينا مثلا نديرو دي كونديسيون على هذاك على لي زونغيسترومون اللي عندنا في لاباز دو دوني اكسيتيرا. بون، اول حاجه غادي نبداو هي غادي نكري واحد الباز دوني نسميوها جيستيون امبلويي. غادي نختاروها. اشنو غادي نديرو؟ غادي نكري واحد طابلو امبلويي عندو الكود، لو نون، الفيل والصالير ديالو، الدات ديال ريكروتمون ديالو، والكود سيرفيس اللي هو تابع ليه. اول حاجه هنا باش ندير اكزيكيتي ما غاديش يتكري ليا لا كرياسيون ديال الطابلو. علاش؟ لانني هنا بغيت ندير واحد الفورين كي، يعني بغيت ندير ريفيرونس على طابلو اللي انا باقي ما كرييتوش. بون، تنكريي دائما كنبدا في لا كرياسيون تنبدا بلي طابلو اللي ما فيهمش الكلي اترونجير. الوغ غادي ندير هذا، غادي دوز، غنجي دابا عاد باش ندير لا كرياسيون ديال لومبلويي. متفقين؟ دابا فاش حنا كرييناهم غادي نجيو مثلا نبغيو نديرو لانسيرسيون في الطابلو، وحنا بادين بالطابلو اللي فيه الكلي اترونجير. الوغ حتى هو ما غادي يدوش ليا لا روكيت، يقول لي راه عندك مشكل. علاش؟ حيت لا الطابلو ديال السيرفيس باقي ما عامرش. متفقين؟ الوغ الطابلو باقي ما عامرش وانا بغيت نستخدم قيمه هنا. الوغ القيمه اللي بغيت نخدم بها ديال السيرفيس ما عنديش. متفقين؟ بون، اشنو غادي نديرو؟ غادي نجيو وغادي نكرييو اول حاجه هي نديرو لا كرياسيون ديال سيرفيس. ها هما اجوتينا 6 ديال لي سيرفيس هنا. غادي نرجعو على كود ديال سيرفيس هنا. لوغ دابا نديرو لانسيرسيون هذا، غنسيليكسيونيو كاع هاد لي زونجسترومون اللي بغينا اجوتيو. غادي نديرو اكزيكيتي. ها هما تافيكتياو ليا 11 ديال، نشوفو لي دوني ديالهم. ها هما كيتعطانا الكود، لو نون، الفيل، الصالير، الدات ديالو، والكود سيرفيس اللي هو تابع ليه. متفقين؟ وكذلك فاش نجيو لي سيرفيس نشوفو لي سيرفيس اللي عندنا. ها هما لي سيرفيس، عندنا 6 ديال لي سيرفيس كلشي داخل كما هو. بون، غادي نبداو باول حاجه وهي مثلا وسط هذا. نجيو هنا باش نبقاو نعطيو لي زيكزامبل ونديرو ليكزيكسيون باش تمشي مزيانه. الوغ هنا مثلا بغينا نجبدو لي زومبلويي اللي باديه السميه ديالهم بان، الدي بي ديالها بان. الوغ اشنو كنديرو سيليكت، افيشيو كاع لي زانفو ديالهم فروم امبلويي وير، هي فين كنديرو لا كونديسيون. وير اشنو؟ وير لو نون اما كنديرو ايغال و تنوضعو كنوضعو الكود ديال الكاتر. مثلا الا درنا ان، بغيناها تبدا بان ياك، و بغيناها تنتهي باش ما بغات. الوغ هنا كيبقى لينا اما كنوضعوها، احنا غادي نوضعوها هادي هكا ونشوفو واش تلونسو ولا لا. الوغ كنخليوها كيما هنا، وهاد ايغال هادي نديرو فيها لايك. متفقين؟ نديرو اكزيكيتي وكنلاحظوا بانها هي افيشات ليا لي دو امبلويي بلي زانفورماسيون ديالهم. الوغ دابا حنا فاش كيكون عندنا الفي نيميريك، ارقام حروف، هادي كنستخدموا هاد المو هذا لايك، بمعنى بحال تنقولوا ايغال حنا غادي نستخدموها مع القيم النيميريك، ولايك نستخدموها مع الفارشار. متفقين؟ مثلا بغيناها كتبدا بان
وكتنتهي ليا بأ. اكزاكت، ها هي كتعطيني نبيلة. فمثلا بغيت انا تكون تنتهي غير بأ، يعني فاش كنلقاو هاد الكاركتير هذا تتعني ليا كيلكو سوا هذاك الشيء اللي سابق. يعني فاش كنقول لك انا هاد البورسونتاج هادي، بمعنى يقدر يكون حرف، يكونوا جوج، يكونوا ثلاثة، يكونوا 10، يكونوا تا اللي بغاو يكونوا عندك في الشين كاركتير ديالك، وكيرومبلاسيو باي حاجه. كنوضع يعني كيف ما بغى يكون، كيف ما بغات تكون البديه ديال السميه حكها له نو، كيف ما بغات تكون البديه ديال السميه غير خاصها تنتهي ليا بأ. متفقين؟ فمثلا الى جينا قلنا ليه، درنا ليه هنا غير، خليناها غير بورسونتاج، تنديرو اكزيكيتي كيافيشي ليا كلشي. مثلا انا بغيتها تكون باديه ليا، نخليوها دائما باديه ليا باديه ليا بان. متفقين؟ وبغيناها يكون فيها بالضبط واحد جوج ثلاثة ربعة، بغينا من وراها بالضبط 4 الحروف. متفقين؟ الوغ شنو كنديرو تيري ديال اللويت، ها واحد، ها جوج، ها ثلاثة، ها 4. يعني خاصو يجيبها ليا اكزاكت. متى الا زدنا تيري ديال اللويت هنا ودرنا ليه جبت لينا، غادي نديرو اكزيكيتي 6 ارقام. الا درنا فيها 7 ما عطاتنيش. الوغ هذه فاش كنديرو التيري ديال اللويت يعني كتعني بانه العدد ديال الحروف اللي بغيت ان يكونوا في هذاك لونو يكونوا 7 بالضبط من وراء الان، ولا بغيت 5 من وراء الان. يعني هذه قد لي تيري اللي كدير خاصهم يكونوا اكزاكت. اما الا درنا البورسونتاج فيعني يقدر يكون 0 ولا يكونوا بزاف. جوبونس حتى لهنا متفقين مع هذا لايك. نشوفوا شي اكزامبل اخر فيها النيت. نقدروا نبدلوا له نو، نديروا حاجه اخرى. مثلا نديروا كود سيرفيس. كود سيرفيس هو اونتي، ناخذوا كود سيرفيس ها هو، نديروا لايك كود سيرفيس لايك، نقولوا ليه لايك مثلا واحد. حنا كود سيرفيس اش قلنا انت، كاين كود سيرفيس كاين عندي في امبلوي كتبها هي كود سيرفيس، خصني نكتبها كما هي. نديرو لايك، ندير لها اكزيكيتي، نشوف واش تعطيني كاع اللي عندهم. لايك تتخدم فيهم، تتخدم في لي دو. الا درنا تا ايكال غادي تعطينا نفس الريزلتا. اكزيكيتي كتعطيني نفس الريزلتا. ايكال كتخدم لينا مع النيميريك، وكذلك اللايك تتخدم لينا مع الفارشار وكتخدم لينا مع النيميريك. بهذا تنكونوا كملنا هاد لايك هادي، ونشوفكم في الفيديو الاخر مع كونديسيون وحده اخرى.